علامك وش تريد؟ أنا أديك ما تسمعي؟ هذا أنا جيتك وش تريد؟ خذيني بيدك لبيت فهد، ودي أسولف معه. أنت من عقلك يا متعب؟ تريدني أنا أمسك بيدك وأمشي بيك بالديرة؟ وليش؟ مو أنت عيوني، أنت عيوني اللي أشوف بيهن. الحين يلفوا عيالك وياخذونك. اسمع، بحريم عندي بالمحرم، ما اريدك كل ساعه تنادي علي وتحرجني قدامهن. زين؟ وينك يا ديع؟ الاثنين سوا، حين نبعد ثياب نرتاح منه ويبقى لنا المال والحلال. لينا عندها يقولوا انه خذ حصته. وانت يمه ترسيني تجيب سيره لحد وشايفني مهبوله؟ المهم انا بعد اريد المال، اريد اشتري اللي بخاطري. ابشري باللي ودك اياه يمه، ما حد يدري بالسالفه. انت ابوي وشك فينا نروح بيها. جوز ذياب راقب بيته من بعيد، يريد زلة علينا. طيب أصبر أصبر، لكن بشرط المال اللي لي يتضاعف. أبشري باللي ودك إياه. دورناه في كل الديرة وما لقيناه. ما حد شافه. وشلون ما لقيتوه؟ ضاع الدخيل. يا ويل ويلي، يا سواد وجهك يا متعب، يا سواد وجهك يا متعب. ليه تسوي هيك يبا؟ وكاد انه طلع من الديره بلا يعلم احد. وكاد يبا، لانه لو صار بيه شيء كان درينا. يا ويل ويلاه يا متعب، يا ويل ويلاه يا متعب، يا سواد وجهك يا متعب. ضاع الدخيل. ما منكم فايده، ما منكم فايده. احنا وش دخلنا يبا؟ الدخيل يا كبره، ما هو بعيل صغير لازم ندير بالنا عليه. وكاد غادر الديرة، ما في غير هيك. علي قم خذني الفهد. قم على امرك. عامك يا ابوي. وش سالفة الدخيل؟ ادري عنه، طلع من الديرة بلا يعلم احد، وابوي زعلان على هيك. الله يستر.